كنت عارف ان انا هلاقيك هنا. يا فارس، وانت يا ابني مش ناوي تفوق باللي انت بتعمله ده؟ يا عم انت كل ما هتشوف وشي هتقول لي فوق فوق فوق. انت فايق اهو، خدت ايه يعني؟ على الاقل انا عارف اللي بيحصل حواليا. انت بقى عارف؟ مش عايز اعرف، انا عايز افضل كده مسطول. في حاجه؟ انت عارف ان هم عايزين ياخدوا سينا مننا؟ هما مين دول؟ وفي غيرهم اللي ما يتسموش. هياخدوها ازاي بقى ان شاء الله؟ وانت تليفونك فين؟ مش هو ده تليفونك؟ خدته ازاي؟ خدته زي ما هم عايزين ياخدوا الارض. طول ما انت مش في وعيك هتتغفل يا مغفل. مغفل؟ بس انا مش بلومك، عشان احنا كلنا مش في وعينا، وعشان كده كل حاجه في بلدنا اتاخدت، وللاسف لحد دلوقتي ما فوقناش برضه. تصدق انت كلامك اثر فيا؟ انا لازم اعمل حاجه مهمه. هتعمل ايه؟ انا لازم الف سجاره تانية عشان لف سجاره تانية؟ ايه ده بس؟ عشان افهم مقصد كلامك. اقول لك لف سجاره تانية، هي كده كده بايظه. ما هي كده كده بايظه كده كده بايظه. انا هنزل. ما هي كده كده بايظه بايظه بايظه.